السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ انا اليوم البنات عارفه راسي غبرت عليكم شويه، سمحوا لي بزاف بزاف. غير عارفين الظروف تاع العروبيه وداكشي. ايوا سمحوا لي البنات، اليوم جيت غدا نخرجكم معايا شويه. ها نتوما كما كتشوفوا هاد النعيجات والخرفان كما كتشوفوا. ها نتوما البنات، وهاد الاتيريس ها هو مازال صغير كما كتشوفوا. هاد النعيجه حتى هي. هانتوما البنات، كنتمنى هادشي يعجبكم وتقبلوا عليا. هانتوما البنات، كيف ما وريتكم الحواله ديال العيد كنوجدوهم للعيد، ولكن مازال خاصهم العال بزاف وداكشي باش يلاه يوجدوا مع العيد. وكنتمناو يا ربي حيت ان هذا الوباء واللي مرض الله يشافيه واللي مات الله يرحمه. وهانتوما البنات، هانتوما خرجتكم دابا للطبيعه كما كتشوفوا. هذه بطاطا مازال هي خاصها شويه الوقت عاد باش توصل. وكاين هنايا الذره. هانتوما البنات، كاين الذره هنايا مازال تا هو خاصو الوقت. يلاه بدات كدير هنايا الكباله كما كتشوفوا. هانتوما الكباله ديالها خاصها شويه الوقت. وهانتوما البنات، انا خرجتكم معايا اليوم باش تشوفوا معايا الطبيعه وتشوفوا الطبيعه ديال مزاب. وكنتمنى تعجبكم البنات. وانا لقيت هنايا هاد البيضات حتى هما، عاد دخلت عند الدجاجات لقيتهم انا جمعتهم. هانتوما ايوا، وهانتوما البنات، هانتوما الطبيعه كما كتشوفوا. كنتمنى هادشي يعجبكم. وهانتوما هاد الفران حتى هوايا من غير داك الفران اللي وريتكم في الفيديو الاول. هذا يلا صايبنا حتى هوايا جديد. هانتوما البنات، كنعمروا هذيك البرمه تمايا ديال الماء باش اللي بغا هكا يتوضا واللي بغا كنصيبوها سخونه. وهانتوما البنات، كنتمنى هادشي يعجبكم وتقبلوا عليا. هانتوما البنات، هذا السلاوي حتى هو السلاوي بحال هكا كينوض، وعاد من بعد كيدير ديك النواره ديالو وكيدير ديك السلاويه وكناكلوه بالصحه والراحه. وهذا اليازير. وهنايا كاين المعدنوس كما كتشوفوا. هذا المعدنوس، وهذا هنا القزبر. يلا هنايا كينوض هذاك. هذا المعدنوس هذا حيدناه وحتى نسقيناه وناض. وهذه الذره دابا هنا الذره كتسليل منها شويه. هذه مازال ما وصلاتش، خاصها مازال الماء وخاصها العنايه بزاف بزاف باش يلا توصل داكشي. وكنحيدوا لها بحال هكا داك الربيع اللي كينوض، وكنديروا ليه هاد السينتات بحال هكا باش نسقيوهم كما كتشوفوا. هنايا كندير واحد لهذا وكنسقيوهم بهاد السينتات. وكاينه هنا البنات الشيبه، ها هي كما كيقولوا الشيبه الحبيبه. هانتوما البنات، هنايا مسكينه كانت كرمات ويلا بدينا كنسقيو داكشي. يلا بدات عاوتاني كتخضر. هانتوما البنات، هاد الحفره هادي صايبناها في واحد الجنباره، كنعاود درنا لها بحال هكايا الميكا وكنعمروها بهاد التيو بحال هكايا من البير طالع من البير. وكنعمروها ودايره داك التيو الكبير هو باش كنسقيو داك الذره والبطاطا والكراس باش كنسقيوهم معايا. هانتوما البنات، ها هما الحميمات ديالنا كما كتشوفوا. هانتوما البنات ها هما. كاينه هنا اللي والده وكاينه اللي مازال كما كتشوفوا. هانتوما هذيك راها عندها هنايا البيض ديالها، ها هي جالسه عليه. كنصايبوا لهم هكايا، كنصايبوا لهم هكا هادشي باش يبيضوا. هادي يلا كتصايب هنايا في العش ديالها. وحتى هادي البنات، ها انتما هي جالسه مسكينه على البيضات ديالها. وهادو هنايا ها هي الاخرى، ها هي الاخرى هنايا جالسه هي البيض ديالها. وهادي ها هي مسكينه، هي فقسات. شوفي ها هي مسكينه فقسات البيضات ديالها. يلا فقسات مسكينه، فقسات وحده خسرات ليها مسكينه. وحتى هادي ها هي فين مخبيه. يا سبحان الله العظيم، والله الله كبير وما كينساش البهيمه ديالو. والحمد لله كنتمناو من الله غير يحيد لنا هذا الوباء. نتوما البنات، ها هو العاود، ها هو كما كتشوفوا. ها نتوما البنات، ها نتوما هذا ديال الموسم. دابا ملي كيكون الموسم بحال هكايا كيديوه بحال هكايا خوتي وداكشي كيسرجوا كيركبوا عليه في الموسم. ها نتوما البنات شحال عاقل. ها نتوما
ما كيعض ما كيردح ما والو. هانتوما هانتوما البنات، ها هو العود الاخر. هانتوما كما كتشوفوا، هانتوما تبارك الله. هانتوما ها هو العود الاخر، اما هذا باقي صغير، الاخر شويه كبير، هذا باقي غير صغير. هانتوما البنات حتى هو كنسرجو كيركبوا عليه في الموسم. ايوا هانتوما البنات هادو هما الخيل ديالنا، كنتمنى يعجبوكم، وعلى قبلهم ديروا لي لايك لي لايك. هانتوما البنات، ها هي السلوقيه كما كتشوفوا، ها هي مسكينه والده كما كتشوفوا. هنايا مصايبين لها هاد العشه، هنايا هي ولادها. شوفوا واش راه باغا تلحق التليفون، ما خايفاش، هادي خايفه على ولادها ما خايفاش على راسها. هانتوما البنات، ها هما وليداتها كيرضعوا، كنتمنى يبانوا ليكم كما كتشوفوا. حيدي راسك. هانتوما البنات شوفوا تبارك الله، ولادها مساكين كيرضعوا. هانتوما البنات، ها هي الجريده ديالنا، ها هو الرمان كما كتشوفوا، هادو هما الرمانات. هانتوما يلا هنايا دارت النوار وداكشي، يلا بدات كتحط لي مازال باقا معطله دابا، ما غاداش دير دابا. وهذا الكرم هانتوما البنات حتى هو داير، ولكن خاصو الماء، هادشي كيبغي ضروري الماء مزيان. وهانتوما البنات هذا هو الدرق. هانتوما الدرق مسكين جاه المرض كما كتشوفوا، كنداويوه عاوتاني كيرجع ليه، ولكن هاد المرض اللي دار ما بغاش يحيد منه كما كتشوفوا. اما داك الكرموس ديالو كان نعاودش لكم البنات كيكون زوير الكرموس ديالو، ولكن هاد المرض ما بقيناش كنوصلوا ليه، لحقاش المريض وداكشي ما بقيناش كنوصلوا ليه. وكنتمناو يجيب الشفاء لهذا المرض ويحيد عليه هذا المرض، وحتى هذا الوباء ان شاء الله يحيد. هانتوما البنات، وهذه هي الجريده ديالنا، وهذه الداليه كما كتشوفوا، هذه هي الداليه العنبه اللي كدير، هذه هي الداليه اللي كدير العنب. وهذه الكريمه ديالنا. هانتوما البنات، وبسلام عليكم البنات، ونتلاقى معكم فيديو جديد ان شاء الله.